السلام عليكم واهلا بيكم في حلقه جديده من حلقاتنا. وطبعا انتوا عارفين ان انا كنت جايب صاروخ كراون من فتره وعملت له حلقه. ان شاء الله هسيب لكم الحلقه هنا على الشمال فوق في حرف الاي، عشان اللي عايز يعني يعرف الانواع وازاي يختار الصاروخ المناسب والكلام ده كله. لكن كنت جايب له كل الاسطوانات ما عدا الاسطوانات القطعيه، فبالصدفه وانا ماشي ولقيت الاسطوانات دي، فقلت اجيب له مجموعه اسطوانات بقى للمواد المختلفة، يعني للحديد للماربل أو سوري للرخام، للكلام ده كله، للكونكريت حتى للخرسانة، الكلام ده كله. فقلت اجيب له شوية حاجات كده اهو بالمرة. فتعالوا بينا نتكلم ونشوف ازاي تقدر تختار الكلام ده كله. ولو عايز برضو تشوف الحلقة بتاعتنا هتلاقيه هنا اهوت، وهسيب لكم اللينك بتاعها في صندوق الوصف تحت. فلو انت اول مرة بتشوفنا يا ريت تشترك معنا في القناة، بنتكلم في مواضيع كتيرة جدا. ويلا بينا نبدأ الحلقة بتاعتنا دلوقتي. طبعا في البداية بنحب ننوه ان الصاروخ خلي بالك من المعدات الخطرة، فخلي بالك لو مش هتقدر تستخدمه او ان انت تقدر تتحكم فيه ما تجيبوش اساسا. وديك برضو خدت فكرة عن الموضوع، فتخلي بالك كويس جدا لان الصاروخ ده من المعدات الخطرة، وهنتكلم عن كل حاجة بالتفصيل وانت بتشتغل عليه. طبعا لما تيجي تشتري اسطوانة زي ما قلنا قبل كده، تخلي بالك الموضوع مش ان انت بتشتري اسطوانة وبس. اهم حاجة زي ما انتم شايفين ده تاريخ الصلاحية مكتوب على الاسطوانة، ده شيء مهم جدا. طبعا برضو تقرأ هي بتقطع ايه، زي ما انتم شايفين هنا مكتوب ستانلس، ومكتوب كل البيانات بتاعتها، الحاجات اللي هي بتقطعها، الايرون والستانلس. وفي نفس الوقت تلاقي الناحيه التانيه بصوا عدد اللفات ومقاس الصاروخ، فده شيء مهم جدا. يبقى احنا هندور على مجموعه معلومات مكتوبه على الاسطوانه. اولا عدد اللفات، مقاس الصاروخ اللي بتركب عليه، زي ما انتم شايفين مكتوب اهو على الشمال 125، ده حجم الصاروخ اللي بتركب او حجم الاسطوانه. بتركب على ال5 بوصه، هتلاقي برضو ال5 بوصه مكتوبه تحتيها. برضو في نفس الوقت هتلاقي تاريخ الصلاحيه دي لحد 26. وفي نفس الوقت هتلاقي اهو ازاي ان انت الحاجات اللي بتطرحها زي ما احنا شايفين كل معلومه مكتوبه عليها. اوعى تشتري حاجه مكتوب عليها مثلا تاريخ قبل التاريخ بتاعك. تعالوا برضو نشوف الاسطوانه الثانيه، دي اسطوانه ثانيه اهي، برضو نفس المعلومات هتلاقيها مكتوب عليها، دي كمان ل 28. لو ركزت كده هتلاقي بص ل 28، يعني دي كمان تقعد اكتر. في نفس الوقت برضو هتلاقي مكتوب عليها الصاروخ اللي بتركب عليه اهو 5 بوصة، وهتلاقي برضو مكتوب 125 اللي هي برضو نفس الحكاية. وهتلاقي برضو عدد اللفات بتاعتها. انت الصاروخ احنا مثلا الصاروخ اللي احنا منقيينه بلف حوالي 11,000 لفة، فهي بتستحمل لحد 12,500 لفة. وطبعا ده يبقى احسن شوية، ما تجيبش حاجة 5000 ولا 10,000 لفة، ده طبعا حكاية تانية. فالاتنين دول بيقطعوا الحديد، الاتنين دول الاسطوانات دي بتقطع الحديد، لكن دي بقى بتقطع. تعالوا كده نبص ورا، نفس الحكايه. بصوا هنا اهو كاتبين الكونكريت، كاتبين هي طبعا راس، المفروض ان هي راس الماس. بتقطع الكونكريت، بتقطع الطوب، الماربل او الرخام، بتقطع الجرانيت، كل الحاجات مكتوبه عليها اهي. فتخلي بالك من النقطه دي، نقطه مهمه جدا طبعا، ان انت تختار الاسطوانه المناسبه. وفي نفس الوقت تعالوا برضو نبص قدام، بصوا هنا اهو عايز اوريكم برضو ايه المعلومات بتاعتها اهي. هنا كاتب لك كل المعلومات بتاعتها ان هي 12,200 لفه. كاتب لك برضو ان هي ويت ودراي كاتنج، كاتب لك كل البيانات بتاعتها. وطبعا على الاسطوانه تعالوا برضو نفتحها ونبص عليها كده، او يعني هتستخدمها مع الميه او من غير الميه برضو في نفس الوقت. هي دايموند، المفروض يعني ان هي يعني مكتوب عليها انها راس الماس يعني. برضو هنا نفس الحكايه، كاتب لك برضو الصاروخ اهو 5 بوصه، وكاتب لك انها 12,000 لفة. فكل المعلومات دي مهمة جدا جدا ان انت تعرفها، ما تختارش حاجة وخلاص وتقول اي حاجة هتمشي. تعالوا نفتح مع بعض برضو كده عشان يبقى عندنا فكرة كاملة. ده شكل الاسطوانة اهي، وفي نفس الوقت بيبقى معاها وشر صغير او حاجة كده عشان لو في وش تقدر ان انت تركبها، او ما تبقاش بترقص يعني وهي راكبة في الصاروخ. ده برضو نفس الحكاية اهو، ده الراس بتاعتها اهي. وفي نفس الوقت برضو مكتوبة نفس المعلومات تاني متكررة عليها اهي. الصاروخ 5 بوصة، طبعا دي من غير تاريخ، يعني دي ما بيتكتبش فيها تاريخ صلاحية ولا حاجة لان دي حديد، انما دي بتبقى زي برادة حديد وبتتجمع. وزي ما احنا شايفين بيبقى عليها حاجات نايلون كده عشان لا قدر الله لو كسرت ما تطرش معاك يعني، او ما تعملش مشاكل. بس طبعا ايه برضو تخلي بالك، يعني هتلاقي الاتنين دول عليهم حاجة كده زي شبكة من النايلون عشان تمنعها ان هي لو اتكسرت ما تطرش.
لكن برضو ايه خلي بالك برضو من كل حاجة. ودي طبعا حديد زي ما احنا شايفين اهي، اهو متهيألي كده اهو. وطبعا تخلي بالك من انواع كل حاجة. دي طبعا زي ما قلنا الجرانيت للماربل او للرخام للكلام ده كله، بحيث ان هي تقدر تقطع فيهم، لكن برضو بتتاكل يعني مش ما بتتاكلش، لكن برضو بتتاكل. طبعا في السوق انواع كتيرة جدا، مش برشح لك نوع معين، بس في طبعا كل الشركات بتبقى عاملة انواع كتيرة من الديسكات والاسطوانات للصواريخ. فدي كانت حلقة بسيطة كده، حبيت اوضح لكم الفرق ما بين الاسطوانات او الديسكات، او في ناس بتقول عليها، ناس بتقول على ده مثلا حجر بسكوتة. لما رحت اشتريه قلت له عايز حجر بسكوتة، ده شكله اهو. وطبعا بيركب بالاتجاه ده كده، هو دي بتتحط على الصاروخ، وبتبدا ان انت تربط من هنا وتبدا ان انت تستخدمها. الوش بيبقى لجوه اهو، الوش بيبقى لجوه، بتبدا ان انت تستخدم الاسطوانه. فدي كانت حلقه بسيطه كده سريعه، حبيت اوضح لكم الفرق ما بينها، وازاي ان انت تقدر تختار الاسطوانه المناسبه بالنسبه لك. وفي نفس الوقت ان شاء الله الصاروخ هحط لكم الحلقه هنا على الشمال فوق، بحيث لو عايز تعرف كل حاجه. وما تنساش باللايك والشير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.